السلام عليكم خاوتنا، كما عودناكم واش يكون في الوزارة رانا نحط لكم، وصحة فطوركم ورمضانكم مبروك باذن الله. جبنا لكم سلعه حاجة شابه، شهره يعني ما شاء الله تاع العيد، même سومتها ثاني ربي يبارك فيها، les couleurs ثاني ما شاء الله، même la finition خدمه، والسومه ثاني، السومه ثاني ما شاء الله. السومه تاعها هذا الموديل 110,000 للمطرح، فيها les couleurs يعني ربي يبارك ما شاء الله، même les panneaux تاعها ثاني عندنا. هذا الموديل 110,000 مطرح زوج مخايد، 110,000 سومتها ثاني ربي يبارك ما شاء الله، même les couleurs، فيها les couleurs ثاني ربي يبارك. عبد الحق، ورينا واش فيها les couleurs. فيها ال rose. Les couleurs، هاوليك واش فيها les couleurs، فيها ال rose تاعها، فيها les couleurs gris، ال marron، grenat. فيها ال grenat. الله يبارك، grenat تاعها ثاني فيها ال gris، les couleurs كامل ما شاء الله. باذن الله غدوه نخدموا ان شاء الله، ها غدوه في السهرة نخدموا شراقه، غدوه باذن الله المحل تاع شراقه غدوه يخدم في السهره. مرحبا بكم، انا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. غدوه باذن الله على مور الفطور نفتحوا ان شاء الله باذن الله. عندنا هذه ثاني شهره تاع 140 الف، هذه même خدمتها خدمة ما شاء الله ثاني الله يبارك، يعني هذيك خدمة ربي يبارك ما شاء الله. هذا المطرح زوج مخايد 140 الف، même qualité تاع المطرح ثاني جا 70. هذا المطرح موديل في المطرح الخشين، هاي لي même qualité تاعها بزاف مليحه، وتجي على المطلع متر و90 على 70، يعني ما شاء الله. توصيل كاين 58 ولاية، كاين توصيل باذن الله، توصيل عبر الفيسبوك. عندنا شو les modèles، les couleurs فيها ثاني، les couleurs تاعها الله يبارك ما شاء الله، les couleurs فيها، les couleurs ربي يبارك ما شاء الله les couleurs تاعها. هذا الموديل 140 الف المطرح، مطرح زوج مخايد 140 الف، فيها يعني فيها خير كبير. هذا يجوا للحانوت ويخيروا باذن الله. شو الله يبارك يعني ما شاء الله les couleurs. إيه عندنا les embrasses ثاني جبنا لهم، هاي كمو جبنا لكم موديل جديد حاجة شابه، هاوليك الخدمة تاعو ثاني ما شاء الله، زوج حبات 40,000، هاي ليك هكذا زوج حبات 40,000، يعني ما شاء الله. كاين هذا ال motif ثاني تاع الورد، هذا ثاني الله يبارك جديد هكا ثاني مليح، هادو تاع العيد هادو، يعني كاين les panneaux ثاني ربي يبارك ما شاء الله. عندنا جديد، عندنا هكا زوج حبات 15,000، زوج حبات هكذا 15,000. عندنا هذه تاع 25,000، les couleurs كامل دخلوا الله يبارك ما شاء الله les couleurs. عندنا هكا 90,000 ثاني دخلوا les couleurs تاعها complet، هذه 90,000 les couleurs كامل كاين ربي يبارك ما شاء الله les couleurs فيها. هاليك دخلت بزاف les couleurs تاعها تاع 90,000، هذه تاع ال rideau les couleurs فيها الله يبارك، les couleurs ما شاء الله، هذه 90,000 les couleurs حوستوا لنا عليهم جبناهم كامل les couleurs. عندنا ثاني ال jeté هذه 4 ب100,000، 4 حبات 100,000. هذا الموديل معمرة مليح، هذه même la finition تاعها كبيرة في القماش تاعها، هذه الله يبارك يعني ما شاء الله، 4 حبات هكا ب100,000. عندنا rideau تاع كوزينة في القصير 50,000، دخلوا les couleurs حوستوا عليه، les couleurs كامل دخلوا الله يبارك ما شاء الله. هاوليك هذا الموديل تاع 50,000، هاوليك بإذن les couleurs كامل كاين ربي يبارك ما شاء الله les couleurs تاعو. هذا ال rideau 50,000 تاع كوزينة 50,000. عندنا ثاني descente de lit جبنا لكم سومه l'affaire descente de lit. عندنا البوف تاع 100,000، كاين في ال noir وكاين في ال rose. هذا واش عندنا les modèles تاعو في البوف هذايا باذن الله. غدوه نخدموا من الفطور نخدموا ان شاء الله باذن الله. descente de lit هذا الموديل بزاف شباب، même سومتو ثاني ما شاء الله. هذا ال modèle descente de lit جبناه solde، هذا 110,000 3 pièces، هذه 110,000، هذه جلد، هذه la qualité في الموديل الشباب، هذه 110,000. même ال tapis تاعها كبار ثاني الله يبارك، يعني ما شاء الله ال tapis تاعها. هذا الموديل هذه في الجلد، هذه ماشي normal، هذه بزاف شابه، هذه la qualité تاعها ما شاء الله مليحة. هاي كيفاش تجي مخدومة même في الجلد ثاني، يعني ال qualité تاعها بزاف premier choix. هذه حاجة شابه، هاي ليك بال ticket تاعها تاع الترك، يعني ما شاء الله qualité بزاف شابه، فيها les couleurs ثاني الله يبارك ربي يبارك. 110,000 3 pièces. فيها هذه جبنا بزاف les couleurs تاعها، وفيها les couleurs خير كبير، les couleurs الله يبارك. هاي ليك les couleurs تاعها كامل ما شاء الله les couleurs فيها في ال simple، اللي تحب حاجة simple هذه يجوا للحانوت ويخيروا. هاي الله يبارك يعني ما شاء الله 110,000 3 pièces، زوج les tapis صغار، descente de lit même qualité تاعها بزاف شابه. هذه هاليك الموديل تاعها يعني ما شاء الله. رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. فيها les couleurs الله يبارك ما شاء الله، تاع 110000 دخلت فيها les couleurs الله يبارك ما شاء الله. عندنا ثاني الزربيه في صغيرة تاع 180000، دخلونا les couleurs الله يبارك، les couleurs ما شاء الله. les couleurs هذه في الصغيرة تاع 180000. افتح معايا تشوف هذيك نفتحوا لهم les couleurs. عاودت دخلت هذه دوك ايامات العيد غير تاع زربيه ان شاء الله، الصالون وكذا، يعني ما شاء الله. الله يسلمك، صحة فطورك. عندنا les couleurs هام ليك ما شاء الله، les couleurs تاعها كامل جدده. هادو les motifs ربي يبارك ما شاء الله، هادو تاع العيد، هادو les couleurs خيرناكم غير les couleurs شابين باذن الله. رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. تاع salle de bain تاع 50000، دخلوا كامل les couleurs الله يبارك، يعني les couleurs كامل ما شاء الله. عندنا les modèles بزاف شابين. والزربيه صغيرة تاع caniche عاودت دخلت les couleurs الله يبارك ما شاء الله، تاع 260000. في الكبيرة تاع الصالون كاينه tapis تاع كوزينه تاع 60000، كاين زدنا جبنا لكم خير كبير منه، يعني الله يبارك ما شاء الله، كاين بزاف فيه les couleurs. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. زربيه تاع صالون 3 على 2. عبد الحق فتح معايا هذه، يفتحوا نشوفوها. هذه في الكبيرة تاع صالون هذه، ايه عاودت دخلت، جبنا لهم غير الباج باذن الله. حوسونا على الباج بزاف، جبنا لكم غير الباج تاعها. هاد الخطرة خيرناكم غير الباج تاع الصالون. هاي ليك ما شاء الله، هاي 3 على 2 480 ألف، سومة ثاني ما شاء الله. غدوة بإذن الله مول الفطور نخدمه. ربي يحفظك. السلعة لازم والسومة لازم تكون عند الوزارة بإذن الله كل يوم السومة. هاي عندنا الموديل هذا ثاني الشهر هذه تاع 370 ألف ثاني الله يبارك ما شاء الله. les couleurs كامل كاين، les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. même les panneaux عندنا خير كبير، les panneaux تاع 100 تاع 3 متر هكا في ال 4، عندنا بزاف les modèles. هذا الموديل تاع 240 في الثقيل عندنا هكا هالي 3 متر يعني ما شاء الله. كاين les panneaux هالي تاع 125 ثاني فيه les couleurs الله يبارك ما شاء الله les couleurs. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلدية. تاع couloir عندنا، تاع couloir عندنا 5 متر دخل. واش عندنا؟ عندنا ال trois وال quatre في ال couloir. عندنا في الموديل هذا في ال trois 200 الف بالمدوره تاعو فيه les couleurs ثاني الله يبارك، les couleurs ما شاء الله. وعندنا في ال 4 متر 250 الف بالمدوره تاعو les couleurs ثاني ربي يبارك، باقي لنا deux couleurs. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلدية. غدوه باذن الله نخدموا مور الفطور باذن الله، نخدموا غدوه في الصحراء في بازار الجنة نخدموا ان شاء الله باذن الله. مرحبا بكم. les couvre-lits عندنا بزاف، les couvre-lits تاع رايس، عندنا les modèles. عندنا هذا الموديل تاع 650 هاوليك ما شاء الله فيه les couleurs ثاني ربي يبارك ما شاء الله كيفاش يجي مخدوم هكذا. عندنا les modèles، عندنا هذه couvre-lit ثاني هاوليك ال couleur تاعو في الباش، كاين les couleurs ربي يبارك ما شاء الله. عندنا couverture هذه ثاني 9 pièces ثاني، عندنا في ال blanc ثاني ربي يبارك ما شاء الله، هذه ال qualité تاعها بزاف شابه 800,000. عندنا les modèles ثاني كاين les couvre-lits عندنا هكا تاع دايما تاع 180 في les couleurs ثاني qualité بزاف شابه. عندنا في ال deux هاليك ال deux places تاعو فيه les couleurs الله يبارك 180,000، même qualité بزاف شابه ما يحولش هذا. عندنا هذا الموديل في البلاصة تاع 130 ثاني les couleurs تاعو ربي يبارك ما شاء الله. هذا الموديل حاجة بزاف شابه la qualité تاعو مليح. drap تاع 75,000 كاين ثاني les couleurs، كاين خير كبير 3 pièces 75,000 يعني ما شاء الله les couleurs فيه. دخلوا les couleurs كامل جدد ربي يبارك les couleurs فيه ما شاء الله. drap 3 pièces 75,000. مرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. هاوليك les modèles تاع les draps les couleurs ما شاء الله، les couleurs بزاف شابين les couleurs تاعو. عندنا شهرة تاع 100,000 ثاني ربي يبارك ما شاء الله. الشهرة دي تاع 100,000 يعني مشات ربي يبارك ما شاء الله فيها les couleurs. عندنا هذا الموديل تاع 100، هذا تاع 180 في هذا ال qualité mais بصح بزاف شابه هذه قماشها ما شاء الله، القماش تاعها بزاف شباب. هذه فيها les couleurs ثاني ربي يبارك ما شاء الله، رايحة لل simple mais ما شاء الله qualité تاعها بزاف شابه. مرحبا بكم، رانا متواجدين في قرية في بازار الجنة en face البلديه. غدوه باذن الله نخدموا les couvre-lits. عندنا بزاف les modèles تاع les couvre-lits، les couvre-lits تجوا للحانوت وتخيروا. عندنا بزاف les modèles تاع les couvre-lits، مرحبا بكم. عندنا هذا المخدة تاع 35000، زوج حبات 35000، فيها les couleurs الله يبارك، يعني ما شاء الله، même la finition تاعها مطرحه مليح، خدمة ما شاء الله، و les couleurs فيها كامل شابين، les couleurs تاعها كامل ربي يبارك ما شاء الله les couleurs تاعها. عندنا ثاني housse مخده تاع 20000 كاينه، هذه مخده زوج حبات 20000، 10000 كاينه المخدة تاع 10000. هاي ليك les couleurs فيها ثاني ما شاء الله، les couleurs فيها بزاف les couleurs. عندنا housse matelas في ال deux places تاع 150000، زوج مخايد، ثاني فيه les couleurs كامل جديد ربي يبارك ما شاء الله. هذا housse بزوج مخايد 150000. ومرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار الجنة en face البلديه. la housse عليك كيف تجي مخدومه، housse matelas متر وستين فيها زوج مخايد، même زوج مخايد la finition تاعهم ثاني ما شاء الله. رانا متواجدين في القرية تاع شراقه en face البلدية داخل بازار الجنه. والسلام عليكم ورحمة الله. عندنا هذا الموديل housse كرسي تاع بالجلال 290000، les couleurs ثاني جدد، les couleurs كامل ما شاء الله. عندنا ثاني housse كرسي بلا جلال هذا تاع 150000، هاوليك هكا فيه ست كراسة 150000، les couleurs ثاني ما شاء الله. عندنا ال jeté هذه تاع 4 ب100000 ثاني شابة، هذه المخدة هذه ما شاء الله ما معمرة مليح، معمرة بزاف ويعني مليحة ثاني، فيها les couleurs، فيها ال rose، فيها ال gris، فيها les couleurs كامل ربي يبارك ما شاء الله. ومرحبا بكم، رانا متواجدين في القرية في بازار جنة en face بلدية. غدوة بإذن الله مول الفطور نخدمو. والسلام عليكم ورحمة الله وصحة سحوركم.